السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بخير، وكل فيديو هذا لقاكم وانتم صحاح وبصحه جيدة يا ربي. وما نساوش نعطروا يومنا بذكر رسولنا الكريم عليه افضل الصلاة وازكى تسليم. شراكم الحبابات، الخواتات، الامهات؟ ليكم وحشة كبيرة، ونقول بارك الله فيكم وفي ميزان حسناتكم. كل واحدة خلات لي ذيك التعاليق الشابة، وانايا ما كنتش يعني في الفترة اللي كنت ما نحطش فيها الفيديوهات. نقول لك حبوبتي بارك الله فيك في ميزان حسناتك انك سقسيتي عليا وقلتي يا ام عثمان وين راكي. يعني هدة تعليقات روعه، ما عندي ما نحكي لكم. كنت بديت روتيني تاع النهار اليوم كما شفتوا بالنهار بالقهوة تاع الصباح. طبعا احنا كجزائريين نموتوا على القهوة، يعني كل واحد وكيفاه، كاين اللي يشتيها كاين اللي ما يشتيهاش. وطبعا كنت دايرة القهوة طيب، ورحت درت القشي ينغسل. يعني هاكم عارفين حال الام الجزائرية من حاجة لحاجة، طبعا مش راح تقضي حاجة وتخلي حوايج اخرى تستنى فيك. هنا بعد ما كملت القش رحت للبالكو ونشرته. طبعا نهار اليوم عندي ما نقول لكم يا البنات، في الريح لي اعصار، ما عندي ما نحكي لكم. انا نشر فيه ويطيح لي فيه درج اني عدت نربط فيه البنات. مساسك اللي عندي ما كفاوش والحمد لله. المهم هو يعافر فيا ونعافر فيه، وهذه هي. وكنت فتت على غدايا اليوم، درت محاجب. المهم راني غير مسقدتها يا البنات، ما تضحكوش عليا، خاطرش راني كيما يقولوا ايد في شلف وايد في تلف. المهم ايد منا وايد منا. المهم سقدت سالم وخلاص. كانوا وليداتي ليه مرة يقولوا لنا ماما، يقولوا لي ماما ديري لنا محاجب، ديري لنا. طاح نهارها اليوم مع الغسيل مع التسياق مع كل شيء. الحمد لله ربي قدرنا وحفظنا صحتنا. هنا الكوزينة بعد ما تغدينا وبعد ما رحت صليت الظهر. طبعا شوفوا يا الحبيبات، تحوسوا اموركم تيسر في هذه الدنيا. كي تعودوا تغدوا زعما لسه ما كملتوش قضيتكم، يذن عليكم الظهر ولا العصر، روحوا صلوه قبل، فهمتوني؟ صلوه قبل ومن بعدها الهوا بقضياتكم اللي قعدت. والله صدقوني انا مجربتها، انه من بعد القضيات اللي كي تصلي والقضيات اللي تقعد لك تغطيها من بعد الصلاة، صدقوني تجيكم ساهله ماهله وثمثم تكملوها، والله ما تحسوا بها. اما اذا فضلتي القضية على الصلاة صدقيني ما عدتي تكملي بها، منها تعرفي انت خلا. انا ثابت مجربتها، ان شاء الله تدو نصيحتي على عين الاعتبار حبيباتي. انا نحبكم نشي ننصحكم. هنا من بعد مسيغت غسلت المايونات درتو في ذاك الكاجو بناته عندكم تضحكوا لي عليه. لحد الان ما كتبش ربي شريت سله، مانيش راح نحشم. وريت لكم كوزينتي كيفاش كانت مرونة. هنا غسلت الماعين درتو في ذاك الكاجو. طبعا ديك الطابله مسحتها ودرت لها ترغوينه زينة، ومن بعد عقبت على الدار كامل ترغوينه زينة ثاني، مع انه الغبار والحالة حاله، بصح معليش قلت نعقب عليها تتنحلي شوية الغبرة هذيك اللي راها في الطريق، يعني مش ménage عميق، mais الحمد لله نظفت شوية. شوفي كيفاش راه مرول لي ذاك السلوم، شوفوا. المهم الغبرة هذه ما خلات منين تدخل، فهمتوني؟ هنا حبيت نسيق الدروج ثاني. المهم هنايا شوفوا يا البنات، انا داري كي سيقتها خرجت الماء كامل منا، فهمتوني؟ خرجته كامل منا لاني ما عنديش المجيريه. يعني الخدام اللي خدم هذه الدار صدقوني ما دارش مجيريه، مش عارفه انا كيفاه وين كان عقله، ربي يهديه وخلاص. انا حنا نساء اللي ندفعوا الثمن. عدت من ذاك يعني خرج الماء هنايا ونسيقو كي عاد ما كاش المجيريه حاشاكم، والحمد لله. المهم الصحة والهنا وخلاص. هذه حبوباتي، درت السلم الفوقاني، زدت السلم التحتاني، وربي ورحمته. راكم تشوفي في الغبرة هذيك. الحمد لله. هذه من بعد ما سيقت الدروج، انا نسكر الباب هذا يا البنات ونفتح تاع جهة البالكو هكا باش تدخل لي الشميسه. وانا كل عشوه تضرب لي الشميسه تحت، استغفر الله، تضرب لي في ال couloir. نحب الشمس هكا تدخل لي للدار. شوفوا كيفاش. المهم ال porte-chaussures كانت هنايا، رجعتها لبلاصتها يا البنات. شوفوا وراها. هذه chambre تاع وليداتي، راني ندير لكم جولة صغيرة فيها. راني منظمتها بالشيء اللي عندي يا البنات، اللي راه متوفر لي. طبعا المهم الوحدة تكون ناقيه في دارها وكل حاجة في بلاصتها ومرتبتها، فهمتوني. المهم النقاء يا البنات، النقاء هو كلش، مش شرط يكون عندك كل شيء، كل شيء top. احنا ماذا بينا كل شيء يكون وفرتنا اي حاجة محتاجينها، mais كي الله غالب ما تقدريش توصلي ليها عادي. المهم نقاك في دارك، فهمتيني، تكوني حابة دارك. هذه كوزينتي حباباتي، راها متسعه الله يبارك، جاتني يعني جات على الصواب، الوسع تاعها، الضوء، كل شيء، فهمتوني. هنا حاطه الثلاجة، طابله، الطابوريات كما راكم شايفين، يعني بسيطة، كوزينه جزائرية بسيطة، لا فوق لا زوخ حباباتي، فهمتوني. انا حاطه ال porte-chaussures هذا من بعد ال rideau هذاك كاين toilette ال douche اعزكم الله. وهذه صالتي المتواضعة، ورانا وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم، وما تنساونيش بذاك ال j'aime وال partage وتعاليق شابه كما نتوما، وفي ميزان حسناتكم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.